السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استكمالا للفيديو اللي فات بخصوص تجارة العبيد ووجود العبيد في حوض البحر الأحمر وعلاقتهم بالفنون البحرية اللي انتشرت. في أخ من الحجاز وصديق للقناة كان بعت لي تصحيح أو توضيح بكلمات مختلفة لبيت بتاع فن الخبيتي اللي بيقول: ربعي بني سالم وانا بحال، من يوم جاسومي مع الدلال، يمين شراني ياهل للناموس. هو صلحها بالكلمات دي. احنا امبارح طبعا في الفيديو اللي فات قلناها بكلمات، وهو يعني بعت لي توضيح لبعض الكلمات في العقد. كمان يعني بتخدم الموضوع اللي احنا في صدده، لان هو بيقول ايه؟ هو بيقول: ربعي بني سالم وانا بحال، من يوم جاسومي مع الدلال، يمين شراني اهل الناموس. جاسومي يعني جه السوم بتاعي، السوم اللي هو طلب شراء، او وجاي من كلمة المساومة، ومعناها المزاد. يعني الكلمة دي بتستخدم، هي لغة عربية فصحى طبعا، وبتستخدم في الحجاز على بمعنى المزاد. السوم يعني المزاد. فجاء سومي يعني جه وقت البيع بتاعي او المزاد بتاعي. ده على لسان العبد اللي بيشكي حاله وبيقول وبيوصف الوضع اللي هو فيه. من يوم جاسومي مع الدلال، يمين شراني اهل الناموس. الناموس اللي هو الشرائع او القوانين، او ومعناها برضو عرين الاسد. ده يعني معناها في اللغه العربيه الفصحى، بس هو هنا بيستنجد باهل الشرائع والقوانين اللي عارفين الاصول وعارفين القواعد. بيستنجد عشان ينصفوه بالنسبه لموضوع البيع والشراء والمزاد او السوم اللي هو فيه. طبعا ده بيوضح اكتر المعنى اللي احنا شرحناه في الفيديو اللي فات بالنسبه للابيات ديت اللي تخص فن الخبيتي، واللي بتوضح المعاناه بتاعه العبيد في من بدايه وقوعهم في الاسر الى بيعهم. طبعا مهما كانت المعامله الحسنه اللي بيتلقوها، او الافضليات او المميزات اللي ممكن يحصلوا على بعض منها، لكن برضو مهما كان هو مخطوف ومقصور وموجود في العبد، بعيد عن وطنه وبعيد عن اهله وبعيد عن ناسه. فطبعا الوضع برضو بينتج عنه معاناة معينة، وبينتج عن المعاناة دي فن بيوضح فيه حاله ووضعه واللي هو بيمر بيه. وبرضو زي ما قلنا ان الفنون ديت انتشرت في الموانئ اللي في حوض البحر الاحمر، واصبحت من الفلكلور الخاص باهالي الاماكن ديت اللي تواجدوا فيها الناس ديت بعد حتى ما تم تحريرهم وتخلصهم من الرق والاستعباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.